دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ انا جيت خديت فطوري، pâtisserie حدايا، داكشي زوين. صبحة واحد الشتيوه غزاله. شاده التليفون وكنشوف من مورايا. جيت للدار قبيلة كانت الشتا فاش كنت في ال pâtisserie وخديت الفطور كيف قلت لكم، كانت واحد الشتيوه هنا لكازا. ايوا المهم اضطريت نرجع للدار هنايا حتى فطرت، صدقت فاطره في الدار. المهم ان شاء الله غنخرج دابا نقضي اغراضي شوية ونديكم معايا في الخريجه ديالي. يلا، واحد الجو، عرفتي ملي كيكون واحد الجو زوين، كتكون يلاه طايحة الشتا، كيكون واحد الجو غزال. انا يلا اختكم يلا وصلت للمعارف، راكم عارفين l'embouteillage ديال كازا. وصلنا للتوين هنايا. دخلنا لهاد زاراهم، ندخلو نشوفوه. عندهم الصراحة عندهم ال qualité، صراحة عندهم ال qualité، مكذبوش على الله. يلا نطلعوا. شوفوا هادشي ديال الدار، ما كيحمقني هادشي ديال الدار. حتى اللي ما جاش ليها، المهم خرجوه معنا. كاينه الفوطات هنايا ديال الحمام، les trucs ديال الدوش. هما عاوتاني هنايا. المهم انا ساليتكم معايا هاد النهار، جيت للمعارف قلت نجيبكم معايا تساراو، نصوركم فيديو ندير فيه اللقطات. زوينة ديك، حتى هادو غزالين. اللي كيعجبها هادشي ديال الدار غادي تدخ هنايا، غادي تدخل غادي تدخ. المهم كل ما كيتعلق بالمطبخ عندهم هنايا، الماعن، دوك المشاور، الفوطات الصغيورين، المهم اي حاجة هكايا عندهم. في العطريه عاوتاني ديالوش هنايا. راه رمضان قرب. بيني وبينكم خلنا عليكم بالله، دابا قولوا لي واش والله العظيم ما كاين زعما كاين، يعني اش غنقول لكم، يعني هاد المدن ديالنا المغربية والله العظيم الا كنشوفها انا ماشي كتنافس، يعني ربما جاتني احسن والله من بعض المدن اللي كاينه في اوروبا. تبارك الله المعمار عندنا كي داير، والدنيا الرومبانات كيفاش دايرين، كلشي هو هذا، كلشي منظم، كلشي تبارك الله ما شاء الله، كلشي زوين، كلشي هو هذاك. الله يخلي لنا بلادنا ويدوم فيها السلم والسلام يا ربي. واحد الشميشه خارجه دابا، تصوروا الشميشه اللي كتجي من مورا الشتيوه والبرد واعرة. صراحة جانا الجوع مع هاد البرد، جانا الجوع في هاد البرد. كاين واحد الشاورما هنايا، الشاورما زوينه، ونعتقوا نروح شويه. فين كاينه الشاورما؟ نديرو شوية المازوط عاد نتحركوا. شنو؟ فين كاينه الشاورما؟ عارف. عارف، حداياش؟ علاش ما عرفتش. ماكدونالدز. زعما مع ماكدو. ايوا هذا هو غدايا اليوم، ها انتم كتشوفوها. هذا ما كان، هادشي اللي كتب الله. المهم الحمد لله قضيت الاشغال ديالي وقضيت كاع داكشي اللي بغيت، الحمد لله. فرحانه، قضيت واحد الغرض كنت شحال هادي وانا كنتمناه، وربي يسر فيه ويسهل فيه. الحمد لله على كل حال. انتم كنتمنى الله سبحانه وتعالى يسر لكم اموركم ويفرج عليكم من كل كرب يا ربي، امين. وخلينا ناكلو. اختار الله يدير الخير. تبارك الله على السي عدنان، مرحبا بك ولدي، مرحبا بك. نهار كتجي عندي كتنور الدار. بارك الله فيك الحاج. خلف هذاك راه باقي ما خلفتوش. السي ايمن، بارك الله على السي سي ايمن. عدنان، مرحبا بك اخويا. كي داير؟ دار داركم. الله يحفظك. الله يحفظك عزيز. الله يكبر بيك. الله يكبر بيك. ريحه المرحوم. إيه والله. والله شي ملي كنشوفك ودي عندنا، والله العظيم كان بحال السي محمد داخل عندي لداري. بارك الله فيك. العظيم. إيه. الا نهار كبير هذا فهاد. كنشوف فيك ريحه العمو. اي والله يرحمه مسكين ويوسع عليه ويرحم جميع موتى المسلمين. امين. هانتوما كتشوفوا دخلنا من برا، الحمد لله كاع داك الشيء اللي كنت باغا ندير تيسرات الامور، حمدت يا ربي وشكرت وتيسرات لي اموري هذا النهار، الحمد لله. وكنتمنى ربي يسرها في جميع المسلمين، يسر عليهم ما صعب ويسهل عليهم ما صعب يا ربي. وهذا هو ال goûter ديالي اللي درت لولدي عدنان، شاركته معكم ال goûter غير على قد الحال، حيت راه ما كنتش في الدار النهار كله وانا خارجه، غير اللي موجود غير الموجود. لا لا، انا نشرب يمكن واحد الكافي هنا غنصايبها، وهذا ما كان. المهم انا نقول لكم تصبحوا على خير وحتى ال vlog اخر ان شاء الله. وما تنساوش ختكم واحد like، المهم واحد التعليق يكون زوين بحالكم. وتحية لجميع المتتبعين ديالي من هذا الفيديو هذا. ايوا.